سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومرحبا بكم في قناة بينوكا كويزين. جبت لكم هذه الوصفة تاع لامونه اللي تحمر الوجه والبنينه بنينه، مقادير بسيطة برك تقدروا تبدلوا فيها كيما حبيتوا. نروحوا مباشرة للمقادير وطريقه التحضير. نبداو بسم الله. عندي كاس ماء شوية حامي، ماشي دافي ومشي غالي، شوية حامي. تستعملوا الكاس الكبير يكون عندكم في الدار. وراح نزيدوا له زوج علب نتاع الياغورت مسكر بال goût اللي تبغوه ولا nature طبيعي كما درت انايا. C'est pour ça حمينا شوية parce que هذاك الياغورت راح يبرده شوية. نخلط مليح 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 هكاك، وراح نزيد له مغرفة ونص نتاع خميرة الخبز. هذا الا كان البرد، الا كانت سخانة ديروا مغرفة كبيرة bombée تكون معمرة مليح. نخلطو مليح تذوب لنا الخميرة هكاك. الياغورت تقدروا تعوضوه بكاس حليب دافي صح، وديروا كاس ما دافي. راح نزيد هنايا نص كاس نتاع السكر، نخلطو مليح ونخلو هاد الخليط واحد 5 5 دقائق حتى ل10 دقائق. بعد راح نزيدو له زوج مغارف كبار نتاع مارغرين ذايبه ولا ثلث الكاس نتاع مارغرين ذايبه. تقدروا تعوضوه بالزيت بصح ما كاش كيما le goût نتاع المارغرين. زدت لهم هنا قشور نتاع ليمون ولا تاع تشينا اللي يكون عندكم. وراح نزيدو زوج بياض نتاع البيض، الصفار نخلوه نديرو به الكريمة. زدت هنايا pâte d'arôme تاع الاناناس، تقدروا ديروا le goût اللي تحبوه نتوما، sinon غير la vanille. انا راح ندير goût في la crème الاناناس، على بها استعملت الاناناس. زدت شوية ملح، زوج مغارف كبار نتاع المايزينا، و sachet نتاع خميرة الكاطو اللي وزنها 10 غرام. نخلطو مليح هكاك، ومن بعد نبداو نزيدو في الفارينة غير بشوية، ماشي تزيدو ضربة واحدة ومن بعد تحصلوا فيها. دات لي واحد 5 كيسان. Bon, ça dépend الفارينة تاعكم اللي تستعملوها. L'essentiel تزيدوا الفارينة غير بشوية بشوية حتى تحصلوا على عجينة تكون طرية طرية ماشي قاصحة. هكاك شوفوا خليتها شوية تتلاصق باش تجينا خفيفة، هذا اللي لازم تتحصلوا عليه. زدت شوية زيت هكاك، مسحت بها ال récipient تاعي باش كي تخمر ما تعذبنيش، وهذاك الزيت تاني راح يعطيها خفوفيه. من بعد نغطوا la pâte تاعنا هكاك ونخلوها تدوبلي في ال volume تاعها وتتخمر مليح. نروحو la crème pâtissière. قلت لكم انا راح ندير le goût نتاع الاناناس. جبت هاد القابصه اللي فيها الاناناس، عبرت كاس نتاع الماء تاعها وكاس حليب. الا ما عندكمش ديروا زوج كيسان حليب، زيد لهم زوج مغارف كبار نتاع المايزينا. زدت هنايا pâte d'arôme تاع الاناناس اللي هو منكه هو ملون، تقدروا ديروا اللي تحبوه، وزوج صفار بيض اللي بقاو لي. وراح نزيد تاني شوية نتاع الزعفران باش نتحصل على اللون اللي باغيته. ما بغيتش نزيد ال pâte d'arôme تاع الاناناس parce que علاه كي شغل تحمض لي la crème pâtissière. درتها فوق نار هادية وتبقوا تحركوا تحركوا تحركوا، ما توخروش عليها حتى تشوفوا الخليط بدا يتقال، توخروا على النار ونزيدوا مغرفه كبيرة نتاع المارغرين وخلوه يبرد. وتغطوه، كي تغطوه هذاك ال plastique papier film يلامس السطح تاع la crème pâtissière باش ما ديرناش ديك la croûte. ونروحو la pâte تاعنا كيما شفتوها، شوفوا تخمرت غاية غاية غاية. نبداو نقطعو فيها هكاك des boules صغار كيما راكم تشوفوا، الحجم اللي تبغوه نتوما. الا شفتوها مازالت تتلاصق زيد لها شوية فارينه، ماشي بزاف، غير قد ما تقسموا كيما هكاك. تقدروا même توزنوهم باش يجوكم كيف كيف كيما تشوفوا. درت غير شوية ما درتش بزاف. وتجيبوا كاس ولا la louche كيفي انا ولا غير صباحتيكم، تبداو تتقبوا فيها في الوسط هكاك، de préférence كاس ولا la louche. هذه la louche تاعي صغيرة ماشي كبيرة، هذه غير صغيرة. ونسقد هكا بيدي الحواف باش ونستحفظ على هذاك le bout. وهنايا جبت الحليب ثقلته باللحظة، sinon نديرو بيض، صفار بيض، ودرت له شوية نسكافيه و طليت بيهم لامونه تاعنا هكاك. جبت هنايا هاد ال fourrage لا يتبع، هاد ال fourrage تاع الفرومبواز، شوفوا جاي يهبل مع ال goût تاع الاناناس، جاي يهبل. لا ما عندكمش تقدروا ديروا غير ال confiture وهي فرات، تقدروا même تحشيوهم هكاك الا ما عندكمش كاع، ما ديروش crème pâtissière ولا ديروا الشوكولا. درت في الحواف الكاوكاو effilé، تقدروا ديروا لوز effilé، الجلجلان، كيما تقدروا تخليوها هكاك عادي راكم تشوفوا. ومن بعد جبت ديك la crème pâtissière خلطت فيها هكاك من الفوق، وحطيت فوق هذاك ال fourrage، ونخليهم تاني يعاودوا يتخمروا هكا تخمر خفيف. ونكون قبل ما ندخلهم يطيبوا محمية le four تاعي على 180 درجه مئوية. كي حما مليح ندخل le plat، نشعل عليه من التحت، ومن بعد كي يحمروا الحواف نشعل عليه من الفوق ونخرجهم. وبصحتكم تقدروا تسوبودريوهم الفوق بال sucre glace، جاو بنان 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 بالبزاف. وكيما شفتوا الشكل تاعهم يحمر الوجه وراح يفرح وليداتكم وعائلتكم. ان شاء الله تكون كامل خير، ان شاء الله تكونوا سيدي كامل بخير. تهلاو في رواحكم ونتلاقوا ان شاء الله في وصفة جديدة جربوها والله ما رايحين كامل تندموا. تبقاو على خير.